La plus grande punition تاعي انايا في خاوتي كل، كي مع بابا يجيب les grosses pièces وانايا نيطوايي معاه. اهلا وسهلا بكم، واضح مرحبا بكم في مسمكة Cap de Garde. بابا c'est un plaisancier كما قلت في pas mal de fois، علمني الصيد، علمني كيفاش نطوي الحوت، كيفاش نعرف الحوته الملاحة ماشي ملاحة، وكبرت يعني بادي ما حطيتش باش نهار في بالي باش حتولي راهي المهنة تاعي انا. الرجالة يجيو لهنا اقمصة ولحيه، c'est des mandataires، ويجيو يشوفوني واقفة انا امراة صغيرة واقفة لهنايا على الحوت، واش قاعدة دير هادي؟ يدوروا وجوههم مرة زوز ثلاثة، شافوا المعاملة تاعي كيفاش راهي معاهم. اللي نعطيها النساء العرب، نساء الجزائريات، الشرق العرب كامل كامل، اتحداو اتحداو، ما كانش de sous-métier، اتحداو، شوفوا خدمة الحلال راهو ربي ديما يبارك فيها.